السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، صحيحه، امور هانيه. اليوم ان شاء الله نقدم معكم واحد الميني كيكات ب la crème، بواحد la sauce ديال الشوكولا، عامرين ب la sauce chocolat. اللي غنحتاجو اليوم هنا كيف كتشوفوا معايا، غنحتاجو جوج بيضات، كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال السنيده، وكاس لاروب ديال القهوة نيسكافي، القهوة سريعة الذوبان. هنا درت sachet ديال نيسكافي او قهوة سريعة الذوبان بالماء سخون وذوبتها وزدت عليها جوج قطع ديال الشكلاط، جوج قطع من الشكلاط اسود. انا غنوريه لكم اللي هو هذا، جوج قطع من هادو زدتهم مع هاد القهوة هادي، كيعطيو واحد le goût الكيكات زوينين. وجوج معالق ديال الكاكاو، كاكاو الحلو بطبيعة الحال اللي هو هذا، وقبيصه ديال الملح كيف العادة، والدقيق عندنا، وجوج خمارات. عندنا الدقيق جوج كيسان ديال الدقيق، جوج خمارات حمرين، وقبيصه ديال الخل، اي خل عندك، هذا الابيض ولا الاخر، اي خل عندك ماشي مشكل. نبداو دابا على بركة الله. تقدري تخلطي في اي حاجة، تقدري تخلطي بيدك، تخلطي بال batteur، تخلطي باي. انا نخلط في Moulinex حيت مزروبه. غندير جوج بيضات، غندير سنيده وغنخلط الخليط مزيان حتى يبيض ليا البيض شوية. غادي نضيفو المقادير الاخرى، غنضيفو كلشي دقه واحدة. غنضيفو الزيت، النسكافيه مع الشوكولا، نتمنى يكون واضح لكم. كاكاو، صافي، نخلطو وفي نفس الوقت نبقاو نضيفو في الدقيق. صافي، وهنايا كيكون الخليط ديالنا منسجم. صافي، كيكون هذا هو القوام ديالو. انتو كنكتبوه هنايا رقم 8 وكيبقى معنا ما كيمشيش. اذا الخليط هو هذاك. دابا غنوجدوا les كيسات ديالنا فاش غنعمروهم وغندخلوها للفران مباشرة، يكون مسخن من قبل. انا عندي الفران ديال الضو كنسخنو على 180، ما كيتعطلوش في الطياب، même pas 10 دقائق كيطيبوا، حيت كيكونوا صغارين دغيا كيطيبوا. انتو شفتوا القوام ديالو كيفاش كيجي. دابا غنعمروهم في الكيسات. صافي، هنايا وجدنا الكيسات ديالنا هما هادو، بعد ما كنكونوا دهناهم. على حسب انت الكيسات ديالك غتكوني عارفه، الا كانوا كيلصقوا دهنيهم، ما كانوش كيلصقوا ما تحتاجيش دهنيهم. صافي، وكنبداو نعمرو القياس ديالنا، ما كنعمروهمش حتى للفوق، غير النص. تقدري ديري poche، تقدري ديري اي حاجة. انا مزروبه خويت نيشان من هادو حيت صايبتهم، حيت صافي متعوده كنصايبهم، ما عنديش فيهم مشكل، عارفه القياس ديالي. كنتي باغاهم لشي حد، كنتي باغاهم لراسك، راه ما عندكش مشكل، بحال بحال. المهم هاد المقادير راه كيخرجوا لك تبارك الله الخير والبركة، راه كيوصلوا بعض المرات حتى ل 20 بياسه. ها انت هنا ها شتي. دابا غندخلوهم للفران يطيبوا على ما نصاوب لهم la sauce باش غنعمرهم. وهذا هو الشكل ديالهم من بعد ما كيطيبوا، كيخرجوا من الفران. ها شفتوا كيفاش كيجيو. دابا غنديموليوهم ونعمروهم ب la sauce ديالهم. دابا غنصايبوا la sauce. اللي غنديرو في الكيكات. كنديرو جوج كيسان ديال الحليب، ناخذ الحليب قبل من جوج معالق ديال المايزينا. تقولي لي شي وحده هادشي دايرة في بلاستيكات، ما كاين قراعي ما كاين هذا، هادشي ماشي ديالي، دايرة commande ديال واحد السيدة، داكشي باش التقديه ديالها بقات بوحدها. جوج معالق ديال الكاكاو، السنيده حسب الذوق، تقدري ديري جوج معالق، تقدري ديري ثلاثة، بغيتيهم حلوين بزاف راه كديري ثلاثة، بغيتيهم عاديين كديري جوج، حيت مازال غنزيدو الشوكولاط. حيت الكاكاو شوية كيكون مر، باش ما درتي الحلاوة كيهرس le goût ديال الكاكاو. صافي كنحركو هادشي مزيان في الماء بارد، عاد كنديروه فوق البوطه. ملي كنديروه فوق البوطه عاد كيشد راسو، كيولي على شكل كريمة. كنزيدو عليه الشكلاط مربع، انا كنستعمل كالا ولا اغوباش هما باش كنخدم. صافي دابا كنشعلو عليها البوطه ونبقاو مرة مرة نحركوها حتى كتعقد وكتشد لينا راسها. تقدري تخدمي بال fouet باش تطلعيها. انا صافي حيت كنخدمها يوميا كنخدمها بالمعلقه، ما عنديش فيها مشكل. بالنسبة لي اول مرة دير ال fouet. وهي الكريمة ديالنا بدات كتعقد معنا. ملي كتعقد بحال هكا كنحيدوها من فوق البوطه وكنضيفوا ليها الشوكولاط وهي سخونة. صافي كنبقاو نحركو حتى كان كتذوب. وما كنساوش واحد المعلقة صغيرة ديال الزبدة، هي اللي كتعطي هذاك اللمعان. انا دابا غنديرها ونخدمها مزيان باش كيولي فيها داك صافي كنحركو مزيان، كنبقاو نخدموها مزيان. وهي الكريمة ديالنا واجدة معنا. عندي quantité كثيرة. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيفاش كيجيو. واخا هكاك التصوير ما عطيهمش حقهم. دابا غندخلوهم للثلاجه حتى تشد تعقد، تشد الكريمة في راسها. كانوا اونبالهم لمولاتهم.